السلام عليكم أحباباتي أخواتاتي أوليداتي أصحاباتي، مرحبا بكم، مرحبا بالمتتبعين الجداد والقدام، مرحبا بكم كاملين اللي كيتبعوني واللي كيشوفوا الفيديوهات ديالي. مرحبا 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 مرحبا. انا كنبغيكم كاملين راكم عزاز وكي صبحتوا، واش لاباس عليكم؟ يا كلشي بخير؟ ازور في اللون يتما يستما تيتعزم دارين كيحب الجامع ما يمزين ولا ما يمقورن. هاي وش كيحد غصاص يات الوصفه يات لا غوسيت لي بغيوش. هاي راه مسكر حكرا البغيوش غصاد مسات فضار تابعه مية هذا الملح لا غوسيت. Bonjour mes frères, mes sœurs, je suis venue aujourd'hui de partager avec vous la recette des brioches. Vous faites attention à ce que je fais là, je vous aime bien, c'est pour ça que je vous présente que des choses bien. J'ai dit il faut que je fais quand même un peu de courage pour que je vous présente ce que je fais pour mes enfants, ce que je fais pour mes petits-enfants. Aujourd'hui, j'ai mes petits-enfants qui vont venir chez moi. Alors, comme elle aime bien ma grande, elle aime bien les brioches, mes brioches. Elle me dit toujours, Mamie, j'aime bien tes brioches. Alors aujourd'hui, j'ai décidé de faire des brioches pour mes petites. Et je dis, pourquoi pas, je partage avec tout le monde. Alors, le voilà, faites attention. J'ai 3 œufs. Le voilà. Je mets 2 verres de lait tiède. Le verre là. 2 verres du lait tiède. Je mets la moitié de verre de huile de tournesol. Je mets la moitié de la petite cuillère du sel. La moitié de la petite cuillère. Je mets une grande cuillère de levure chimique, levure de boulanger, une grande cuillère. J'ai mis un grand verre de sucre poudre, un grand verre, voilà, un grand verre. Bah, le verre là, que je mesure le lait avec, je mesure l'huile avec, je mesure le sucre. Sinon, la farine, je ne mesure pas la farine. La farine, c'est légèrement, je mets petit à petit jusqu'à la pâte, qu'elle soit pas dure, pas mou. Et je laisse reposer 20 minutes, un quart d'heure. Et après, je retournais vers vous. Donc voilà. خوتي خواتاتي لا غوسيت ديال اليوم ديال لي بريوش جايين عندي بنات بنتي بنتي الكبيره عزيز عليها لي بريوش ديالي. قالت لكم ماما دير لنا البريوش، يبقى انا غادي ندير لهم البريوش. فوالا 3 د البيضات، 2 كيسان د العنبه ديال الحليب تياد، نص كاس ديال الزيت تورنيسول، نص معلقه ديال الملحه صغيره، ها هي معلقه كبيره ديال الخميره ديال البولونجي، كاس ديال السنيده، و2 معالق ديال الزبده على حراره المطبخ. 2 معالق الزبده. هاي تما يستما راه غتسكر البغيوش يستيل لي مزين. كاع حكرات تقلي. سير الكيسان الحليب تياد، هي نص الكاس الزيت تورنيسول، سنات المعالق نتوديت تا اللي فولكين اللي ولت 30 سنت، ياك المعلقه مقورن. انا رجعت عندكم، رجعت عندكم 20 مينوت من بعد لاباط طلعت شويه فيها الخميره. انا دابا غادي نقطع لي بريوش. ها نتوما شوفوا معايا،
ها هما. هانتوما شفتوا ديروا هكذا يديكم بجوج وتحطوهم، تعاودوا ديروا الاخرين هانتوما، نعاودوا الاخرين نزيدوا الاخرين. ها تسمقوا مع غير اللي سكر. vous voyez comment je fais, voilà, regardez. سمقلات انا غنكمل، غادي نقرصهم ونخليهم يطلقوا، نخليهم يطلقوا واحد 5 مينوت 5 مينوت 10 مينوت، ونعاود نرجع معاكم. je vais laisser les brioches de reposer 5-10 minutes et après je vais retourner vers vous. راه داج حليب بريوش هاد روبوزين باش داش كاين غتنتقرص، باش داش كاين رخفن داروا الريغ. انا غادي نخليهم يطلقوا، نخليهم يطلقوا واحد 10 مينوت، يروبوزي واحد 10 مينوت، ونعاود نرجع معكم احباباتي. يلا 10 مينوت 10 مينوت جو reviens. انا نرجع معاكم باش نوريكم. Voilà, pour cela que j'ai mis du chocolat pour la petite. Vous voyez, je commence à rouler la pâte là.
Regardez, je mets le chocolat dans le bout, dans le bord de la pâte. Après, je commence à rouler. Je l'ai ouvert là par avec le couteau là au milieu. Regardez. Je l'ouvre pas jusqu'au bout, c'est juste au milieu. Vous voyez, avec le couteau. Regardez. Et après, là, je commence à rouler. Regardez. Je commence à rouler la pâte. Et voilà. Je le roule comme ça. Vous voyez comment il est? Le voilà. Regardez. Voilà. Et voilà. Regardez. Le voilà. C'est que pour la grande. Et voilà. J'ai parti de mettre ceux-là que j'ai déjà fait et je le mets pour la levure qu'il monte. Et maintenant, je fais les autres. Voilà, maintenant, je veux faire le reste. Il me reste quelques-uns. Quand je veux le mettre à cuire, là je le fais, je laisse pour la levure qu'elle monte. Et après خليتهم باش يخمروا شويه ومن بعد مني نجيبهم باش نطيبهم انا غادي نوريكم غادي نديرهم في الفور ونوريكم كيفاش جاو وغادي نديرهم على درجه الحراره 180 حتى يسخن الفران مزيان ومن بعد نديرو على 170 وندهنهم بشويه د البيض من الفوق. Je le rose avec les œufs en haut et je mets un peu de sésame en haut. Quelqu'un qui veut pas, il le met pas. اللي ما بغاش الزرارع ما يديرهمش. انا كندير الجلجلان من الفوق كندهنهم بالبيض نرشهم بالجلجلان وندخلهم للفور يطيبوا. واللي ما كيبغيش الجلجلان يتخلى عليه ما يديروش. وهذا الشيء اخوتي ملي يوجد غادي نرجع معكم نوريكم كيفاش جاو. يلا اتوتالوغ. يلا تهلاو. اديدون الدريغ باش هادون الملح غنوانت هادون الملح غير اللي قال. يلا يمكن ساعت. يلا توتالوغ نرجع معكم. هاني رجعت معكم. Voilà, je suis retournée pour mettre les œufs, pour roser mes petits brioches avec les œufs légèrement. Les œufs, je les mélangeais avec quelques gouttes du lait pour qu'il ne reste pas l'odeur des œufs dedans.
درت ليهم شي نقيطات ديال قطيرات ديال الحليب باش ما تبقاش بزاف الريحه ديال البيض فيهم. ها انا كندهنهم، ومن بعد غادي نرشهم بالجلجلان ونديرهم يطيبوا، وغادي نوريكم كيفاش جاو. ها نتوما هاتي دارس نتقاحات نزغور استقلاي، من بعد نرشو حسي ميكن الزرار ميكن الجلجلان يغنوان هذا ونملح ماني كتقان. مرحبا، اجيو تشاركوا معايا، اللي بغى يجي يفطر معايا يتشارك معايا الفطور ديالي في العشيه مع المغرب يجي مرحبا. وانا يرديدي فطرت الزويت تديدي يشارك الفطورينو اشكو عزوم الله يتقبل ادياش كديدي فطر. مرحبا مرحبا مرحبا، كياتي تعزم داري كلكم، واللي كتحم راني كنطلبها تسمح ليا، وإلا كانت تكون قريب تجي تاخذ حقها بكل فرح، ما كاين مشكل. انا كنقولها وكنعاودها، اللي عجبوه اللي بغيوش ديالي وبغى حقه يجي ياخذ حقه، ما كاين مشكل. انا كيعجبني نشارك الحاجه مع جميع كلشي الناس، اللي بغى يجي ياخذ حقه يجي مرحبا. ليلى اختي لا راكي كتشوفي فيا، وخديجه ومينا تا لطيفه راه بعيده في كندا، راني كنقول غير لهادو اللي قراب ليا. ها نتوما اللي بغيوش كنوجدوا العشيه ان شاء الله، يلا بغيتو تجوا تاخذوا حقكم اجيو مرحبا. دابا غادي نرش بشويه د الجلجلان، ها نتوما ها، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش جاو. Voilà, je mets un peu de sésame quand je mets les œufs, et après quand c'est cuit je vais vous montrer, mais ça va être excellent excellent excellent. Moi je sais mes brioches, il n'y a rien à dire. Et voilà, et quelqu'un qui veut partager avec moi manger le soir comme je jeûne, qu'il va manger le soir avec moi, et il vient volonté, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème. ها نتوما ها، واللي بغى يجي في العشيه يتشارك معايا الفطور يجي مرحبا. جيراني يا صحاباتي، اللي بغى يجي يتشارك معايا فطوري يجي مرحبا، اللي صايمه واللي ما صايماش معليش مرحبا بكم. الله يتقبل لنا وليكم ان شاء الله يا ربي تبارك وتعالى، الله يهدي الجميع ويسهل على الجميع ويعفو علينا من هاد كورونا يا ربي، بعد علينا هاد الوباء يا ربي يا ربي يا ربي، واللي مات الله يرحمه واللي مريض الله يشافيه، والله يخلي لنا وليداتنا ويهديهم ووليدات المسلمين والمسلمات وامتي محمد اجمعين. اللي عنده وليدات الله يخليهم ليه، اللي عنده والديه الله يخليهم ليه، تهلا فيهم. راه الربح من الوالدين والسخط من الوالدين، الحمد لله راه رضاهم باش رحنا خدامين، باش رحنا عايشين، باش رحنا كنتمشاو. الحمد لله يا ربي الحمد لله. تهلاو في وليداتكم، تهلاو في وليداتكم وتهلاو في ريوسكم. الانسان راه ما عنده غير راسو ووليداتو وماكله وما صدق، والحمد لله يا ربي. ونطلبوا السلامه يا ربي، نطلبوا السلامه. واللي بغات وليدات الله يعطيها ذريه صالحه، اللي بغى يدوز امتحان الله ينجحو، اللي مضيوم الله يفرجيها عليه. ايوا راني صايمه وكندعي معكم ونتمنى لكم ان شاء الله الخير ليا وليكم لوليداتنا ووليداتكم وجميع الامه يا ربي امين. نتمنوا الخير للجميع يا ربي، للجميع. الله يهدي الجميع والله يسهل على الجميع والله يحفظ الجميع. ونطلبوا ربي يجيب شويه الشتاء للمغرب، المغرب بغاو شويه الشتاء الله يسهل عليهم حتى هما يجيهم حقهم. المغرب خاصه الشتاء، خاصه الشتاء، خاصه الشتاء بزاف بزاف. ونطلبوا الشفاء
محمد السادس الملكنا، نطلبوا ليه الشفاء، الله يشافيه، والله ينصر الأسرة العلوية، والله ينصروا ويحفظوا، الله ينصروا ويحفظوا، ويحفظ ليه وليداته ويعلي درجته. الله ينصر الأسرة العلوية. وبلادنا راه عزيزة علينا بلادنا، الله يبعد علينا هذا الوباء باش نصيبوا كيفاش نديروا نسافروا، وكيفاش نديروا نمشيو نزوروا بلادنا ونزوروا الحباب ونزوروا الأصدقاء ديالنا، الصديقات ديالنا والحباب ديالنا. يا ربي تسهل علينا وتسهل على المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا ربي تبارك وتعالى. والسلام عليكم. يلا من اللي يطيب غادي نوريكم. ها انتم اخوتي اخواتاتي، ها انتم مرحبا بكم. ها اللي بغيوش دياولي ها هما كيف جاو، ها تبارك الله بحال القطن. ها انتم انا نوريكم، ها شوفوا تبارك الله كي جاو، ها بحال القطن تبارك الله بحال القطن. ها انتم ها شوفوا تبارك الله، ها خامرين وزينين. ايوا اللي بغى يجي مرحبا، ما تشتهيتكم نتوما هما اللي الخير من يديكم سابق. فوالا مي فرير مي سور مي brioches c'est cuit. Vous voyez comment ils sont bien dorés. Voilà, très excellent. Et voilà, vous voyez comment l'intérieur, regardez. Franchement, oh là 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 là. Essayez de le faire. Les enfants, ils aiment bien les brioches là. Surtout quelqu'un qui a les enfants à l'école, quand il vient vers 16h30, il trouve les brioches là, il trouve la maman, il a fait des petits brioches. Et les enfants, vos enfants, ils vont être trop contents, trop contents. Essayez de le faire. سيو وحباباتي يا خوتي العزازات لوليداتكم، هاد لي بريوش راه ما فيهش اقوام بزاف. هادشي اللي فيه كلشي راكم عندكم في الدار، الحليب عندكم في الدار، البيض في الدار، الزبده في الدار، شويه الجلجلان، الزيت في الدار. ما مكلفش بشي حاجه بزاف باش تخرجوا تقلبوا عليها، كلشي في الدار. ها غير تسكرم لي بريوش كلشي الا داروا تقمي، داروا الزرار تقمي، داروا تيقلايح تقمي، الحليب تخميرة العجين، الزيت، السنيده. وهاتي ورقي سكرا لحاجتي غلاناتي دا تبارك الله غير كليقه. هاتي تبارك الله زرات تبارك الله غير كليقه البغيوشينو زرات تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله يا ربي تبارك الله. تروى الخير تبارك الله، الخير زوار دارون. مرحبا والنار دياشك مرحبا. كيلكان كي فا فينيغ بيانفوني. واللي كتوحم تسمح ليا، راني كنطلب دائما اللي كتوحم تسمح ليا. يلا تهلاو الحبابات، تهلاو في ريوسكم مره اخرى ان شاء الله. يلا السلام عليكم.